تعتبر المسافات الطويلة والوعرة من أكبر التحديات التي تواجه الفريق في الأرجنتين، فهم يقومون بالأعمال في ثامن أكبر دولة في العالم. الطرقات هنا طويلة جداً، مسافات هائلة دون أي أثر للعمران. قد يصبح مهندساً، مهاجم المنتخب أو فناناً. الأطفال هم كبار الغد وجهودهم تستحق المكافأة. مع كيندر جوي سأمنحهم السعادة، كريمة لذيذة من الحليب والكاكاو مع حبة أيوفر مقرمش بالكاكاو، ولعبة له ولها. أفتخر برؤيتهم يكبرون بسعادة. كيندر جوي، وراء كل نجاح فرحة عظيمة. مرحباً، أهلاً بك في إعلانات جوجل. خبراؤنا هنا من أجل مساعدتك. قبل تحويلك، تريد منك جوجل إذناً بالإشراف على هذه المكالمة أو تسجيلها لضمان الجودة ولأغراض التدريب بموجب سياسة الخصوصية المتبعة لدينا. إذا كنت توافق على ذلك فاضغط على الرقم 1، وإلا فاضغط على الرقم 2. شكراً لك. This beautiful moment that my family is experiencing at the end of the day. It didn't just happen all of a sudden. Of course, there was a sweet moment before it, and moment full with energy and activity. My childhood was amazing. I have many good memories with my relatives and my friends. I had peaceful times during my childhood. I remember the first day I went to school and met my friends. I was enjoying my time at school learning and playing together with other kids.